وهلأ شو؟ راحت الخريطة والجماعة تعبوا، ما عم أعرف شو بدي أعمل. لقيتها، لقيت الحل. بوصلتي اللي اخترعتها بتأشر على اللي بده إياه صاحبها، وهلأ بدنا نلاقي الكنز. كنت بعرف إنه اختراعاتي رح تنقذني وقت الحاجة. البوصلة عم تأشر على هذا الاتجاه، يلا نشوف. يعني مين بيصدق إني بفكر بالموز أكثر من الكنز؟ يعني شو بتتوقعوا مني، أنا قرد؟ تركت مهمة حمل البوصلة لرفقاتي، يعني أكيد بدهن الكنز أكثر مني. الله يلطف بس. وهاي صخرة الجمجمة. بس هلأ كيف بدنا نوصل لهنيك؟ لازم نلاقي شي قارب أو أي طريقة لنروح لهديك الصخرة. لقيناها، قارب. هاي فرصتنا لنروح على الصخرة. القارب ما بيحمل إلا 4 أشخاص، يعني الأقوى منهم بس اللي رح يرافقني. ما لقيت طريقة أحسن من هيك لأختار. قربنا على الصخرة، الكنز صار قريب يا شباب. لك شو هاد؟ يا ربي دخيلك يا لطيف. راحوا الشباب. هاد الوحش ما عم يمزح، لازم اهرب. الحمد لله قدرت اهرب. هاد كان الكراكن، قضى على كل جماعتي. يا إلهي. أنا هلأ جوات صخرة الجمجمة، وهي عبارة عن كهف. يا ترى الكنز هون؟ خلينا نكتشف. يا لطيف. شو هالخفافيش؟ عم بلش شم ريحة الكنز. يلي بيعمل like واشتراك إله نصيب. يلا ما تضيعوا الفرصة يا جماعة. أخيرا أخيرا لقيت الكنز، والله ما مصدق. شوفوا، هاد هو الصندوق، أكيد صندوق الكنز. يا لطيف شو هاد؟ شبح قرصان.